افضل لاعب في مباراة القمة امبارح، ومش عشان احرز هدف، لا، محمود بنتايج لاعب كبير جدا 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 جدا. النادي الاهلي او جوزيه بيسيرو بيتفوق على المدير الفني مارسيل كولر امبارح، وبيفرض تعادل ايجابي، بيفرض تعادل ايجابي. جوزيه بيسيرو عمل مباراة تكتيكية من الدرجة الاولى، تفوق فيها على مستر كولر. اي نعم، النادي الاهلي كان افضل وكان مستحوذ وكان مسيطر وكان مشكل خطوره، ولكن الراجل مشى المباراه زي ما هو عايز، شاف هو عايز ومحتاج ايه من المباراه، وعمل مباراه تكتيكيه من الدرجه الاولى. المدير الفني جوزيه بيسيرو، اللي زي ما انا قلت لك في اللايف اللي قبل المباراه، ان بيسيرو بيفكر يلعب بليبرو، بيسيرو بيفكر يلعب بليبرو. جوزيه بيسيرو ادار المباراه بحنكه واقتدار، جوزيه بيسيرو ادار المباراه بحنكه واقتدار. المدير الفني مارسيل كولر، انا يعني مش عايز اكون قاسي، ولكن حان وقت رحيل المدير الفني مارسيل كولر. برفض انا الناس اللي هتقول لك العجلات اللي عندنا او الميكانيكي اللي عندنا، لا، كولر مدرب كبير، ولكن يا جماعه خلاص خلاص حقق كل حاجة مع النادي الأهلي. حان وقت رحيل المدير الفني مارسيل كولر. أخويا وحبيبي اشتركوا في قناة شباب القدس، حبيبي يا كويتر، مساء صباح الفل عليك، صباح الفل على أخويا وحبيبي الغالي عم محمد وجدي، صباح الجمال عليك عم محمد شعبان، صباح الفل صباح الجمال على كل الناس المحترمة اللي موجوده معانا في اللايف. يا ريت بس كل الناس المحترمه تدعمنا كده بلايك، وفي قلب احمر على الشمال، يا ريت الناس كلها تدوس عليه، عشان اللايف ده مهم جدا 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 لكل جمهور النادي الاهلي، وكمان لكل جمهور نادي الزمالك. التشكيل كان وحش. بص، مش قصة التشكيل كان وحش، أنا كان المفروض يبدأ بكريم الدبيس، وكان المفروض يبدأ بمحمد هاني. من وجهة نظر المتواضعة يبدأ بكريم الدبيس ويبدأ بمحمد هاني، ولكن في حاجة مهمة جدا كنت عايز اقول لك عليها في اللايف ده. جمهور نادي الزمالك مصدعني من امبارح، جمهور نادي الزمالك مصدعنا من امبارح. قاعد كل شويه اشرف بن شرقي لاعب محترم، شوف اشرف بن شرقي ما رضاش يحتفل، شوف الفرق بينه وبين امام عاشور. ما هو يا حبيبي يا صاحبي، عايز اقول لك حاجه تحطها حلقه في ودنك، عايز اقول لك حاجه تحطها حلقه في ودنك. امام عاشور جمهور نادي الزمالك بيشتمه في كل مباراه، امام عاشور جمهور نادي الزمالك بيشتمه في كل مباراه، فعشان كده امام عاشور بيطلع يحتفل وبيقلع التيشيرت وبيهيص، ومن حقه، من حقه، افرح زي ما انت عايز يا امام. مش معقوله في كل مباراه هتقعد تشتمه بزوجته زي ما انت شتمته امبارح كده بزوجته، ومره بابوه ومره بوالدته، وهيطلع يضرب لك تعظيم سلام. اكيد الراجل هيحتفل، وبعدين الراجل ما غلطش فيك، احتفل مره بالبالونه، احتفل مره بالبالونه. حاضر، هنتكلم دلوقتي في رحيل مستر كولر. اخويا وحبيبي محمد رجب وعم محمد وجدي وسلمى هاني بنتايج هيجي الاهلي، هقول لك دلوقتي. اخويا وحبيبي حسن رمضان، اقول بسم الله، قول بسم الله الرحمن الرحيم. اللي بحب حضره النبي عليه الصلاه والسلام يا جماعه يصلي على حضره النبي. فانت دلوقتي بتقول لي اصل اشرف بن شرقي ما رضاش يحتفل، عادي، ولو احتفل برضه عادي، دي حاجه ما تزعلنيش كاهلاوي ان اشرف بن شرقي ما يرضاش يحتفل، عادي. بس لو جمهور الزمالك شتم اشرف بن شرقي الصبح لما يجيب جول تاني في نادي الزمالك هيقلع الفانيلا ويلف الملعب كله بيه. هو امام عاشور اللي بدأ في الاول ولا جمهور الزمالك؟ مش جمهور الزمالك اللي في كل مباراة بيطلع يقول لك عاشور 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 عاشور، ويقول لك ياسمين ومش ياسمين؟ عيب، عيب الكلام ده، عيب الكلام ده، عيب اللي انتوا بتعملوه ده. طول المباراة امبارح شتيمة في امام عاشور بزوجته، ويجي يقول لك شوف اصل اشرف بن شرقي، ولقيت اعلاميين كبار بيتكلموا في كده، بيتكلموا في كده. طب ما انت اللي شتمت امام عاشور، ما انت يا جمهور الزمالك اللي شتمت الاول امام عاشور،
صح ولا ايه؟ وانت لو ما كنتش شتمت امام عاشور كان هيرضى يحتفل قدامك؟ وبعدين احتفل ما عليهوش ملام، لو احتفل وما احتفلش برضه ما عليهوش ملام. ديت حاجه مهمه جدا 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 كنت حابب اوضحها. اضرب اللايك المتين وسمعني الصلاه على حضرتك.